السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يلقاكم الفيديو اليوم مشتركاتي الغاليات بصحة وعافية بإذن الله. إن شاء الله تكونوا غاية، إن شاء الله تكونوا ملاح، إن شاء الله تكونوا فوتوا الناير بالصحة والهنا إن شاء الله. أنا اليوم بغيت نطلع عليكم بهذا الفيديو القصير اللي فيه حتى يا ربي 4 دقائق باش ما نطولش عليكم الغيبة، وباش تشوفوا السهرة تاع الناير اللي درتها. وفي آخر الفيديو راح تشوفوا صور سناء ببعض les robes اللي خيطتهم في الناير. وإن شاء الله من بعد هذا الفيديو راح نبداو في فصالة والخياطة تاع بزاف حوايج، بزاف les robes تاع بنات صغار راني مديسيديا باش نبداهم، بزاف les robes kabyles تاع بنات كبار. صافي راه كاين فيها جديد باذن الله. هذه هي طاويلتي تاع سهرة الناير، ما احتفلناش به في الليلة الاولى parce que راني طلعت لكم فيديو في هذيك الليلة، في ذاك النهار بالذات، ماشي في الليل، طلعت لكم في النهار parce que كانت اخر خياطة اللي خيطتها في الناير كنت طلعتها لكم، وكنت وريت لكم سناء كي راحت الحفلة تاع القسم نتاعها. mais في هذيك الليلة كنت déjà عيانه بزاف، ما درتش صافي حتى سهره او حتى عشاء ولا حتى الغدوه من ذاك، كي ريحت شوية درت لهم عشاء عادي. وهذه هي طاولة السهرة اللي درناها، درت لهم شوية فاكهة، شوية مكسرات، شوية حلويات، المهم نوعناها هكا من كل حاجة شوية شوية. تاني راح نقول لكم باللي بغيا منكم هكا كاش اقتراحات، خلوهم لي في التعليقات واش راكم حابين تتعلموا. صافي باغية كي ندير في القناة ندير الحاجة اللي نتوما تطلبوها. par exemple كاش وحده باغية style تاع غوب ولا style تاع par exemple حاجة تاع بنات صغار، par exemple شاوي، سطايفي، قسنطيني، نايلي، صافي كامل هادو فصالة تاع بنات صغار نقدر نوريهم لكم ونعطي لكم les mesures نتاعها. على ذيك راني بغيتكم نتوما تكتبوا لي في التعليقات كل وحده واش راهي حابة، ونحاول اني نلبي طلب كل وحده فيكم باذن الله. و même انا خطره على خطره كي تكون عندي خياطة تاع زبائن واللي نعرف باللي تفيدكم، par exemple صافي تستفادوا منها انكم تعرفوا les mesures تاعها وانكم تبغوا تخيطوها، راح نديرها لكم. و même بالنسبة للديكورات parce que باغية نزيد هذه العفسة ثاني في المحل، par exemple تاع les plats miroirs تاع هكا سلات وعرايس ولا même اعطوني اذا عجبتكم الفكرة راح نبدا فيها وراح نشارك معاكم الديكورات اللي نخدمهم ان شاء الله. هذا هو الفيديو القصير اللي بغيت نطل فيها عليكم، برك قلت لكم باش ما نطولش الغيبة وما تنساونيش. على ذيك قلت لكم درت لكم هذا الفيديو وريت لكم فيه سهرة الناير ووريت لكم بعض صور سناء في الخياطة اللي خيطتها. ان شاء الله يلقاكم كامل غاية. ما تنساوش البنات انكم تبارطاجيو les vidéos تاوعي باش تكبر القناة بكم باذن الله. لا لا الحمد لله صافي par rapport مع هذوك عامين اللي فاتوا وسنا لا لا شوية راهي في تزايد مستمر، اللهم اتمها نعمه ان شاء الله. بهذا نكون كملت معكم فيديو اليوم. ما تنساوش تكتبوا لي في التعليقات واش راكم حابين. الى الملتقى باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.